السلام عليكم إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد في قناة لا بورس ماروكان. اليوم ارتأيت إن شاء الله ندير الأناليز تكنيك ديال إيمورانت. أنا كنتقى إيمورانت، جو سي با واش إيمورانتي إيمورانت إيمورانت أو كيك شوز كوم سا. سي une compagnie, une entreprise كنسميوها de gestion de portefeuille immobilier. En anglais, on l'appelle REIT, R-E-I-T, Real Estate Investment Trust. C'est un fonds d'investissement immobilier, justement en français. Je pense que c'est nouveau comme concept au Maroc. La bourse de Casablanca, في العلم ديالي ما نظنش كاين شي شركة أخرى اللي هي كدير لا ميم شوز كوتي في لا بورس دو كازابلانكا بور لو مومون. دونك هذا شنو هو الشركة، شنو هي لاكتيفيتي ديالها؟ أنها تمتلك عمارات، ادارات، يعني دي زيموبل كي سون اللي هما كيكونوا مكريين للشركات ماشي للاشخاص. وهذوك الشركات يخلصوا دي لويي لهاد لو فون دانفستيسمون والعوائد ديالو، يعني كاع الارباح ديالو، فهو تيفرقها كوم دي ديفيدوند على المساهمين ديالو اللي عندهم الاسهم ديالو. دونك هذا هو الدور ديال البيزنس ديال ايمورانت، اوكي، او ايمورانتي ايطاليان. مي اليوم غنشوفو كان اليوم هاد اليومين الاخرى كان طلب كتير، كيف كنشوفو يسي في الجرافيك كان طلب كتير ان بتي بو على السهم ديال ايمورانت. نمشي نشوفو نديروها شويه. اوكي دونك سي سا. Je sais pas واش كتشوفوا. وي فوي بيان. دونك لو 13 تنشوفوا هاد البوجي كبيره هادي، مي ما كانش كوميم لو الفوليوم ما ايتي با فريمون بوكو. كان شحال عندنا؟ كانت عندنا تقريبا بحال لا مويان، يعني لا مويان 1.877 1877 اكسيون، وكانت هي في هاد النهار كانت 1799، نقول 1800. الغد كنا هودنا عاوتاني بزاف، ما كاينش يعني سوا شي واحد عنده شي اخبار ولا كيلكان اللي بغى مانيبيلي المارشي ولا جو سي با. مي ici ce qu'on remarque, un gros volume. Donc il y a quelqu'un qui a anticipé ici de يومين من بعد عاد quelqu'un il a acheté هاد le prix هذا. Ce qui est très révélateur هو la quantité. يعني 343 ألف سهم، المويان ديال 19000 واحد 19000 حنا دخلت فيها هاد 343 دونك يا فريمون ان فوليوم élevé. سيتي جو بونس في هاد الجودي هذا كانت لاكسيون لا بلو ليكيد في المارشي في هاد الخميس هذا. سكي با موفي. انا جو شيرش توجور je parle toujours de manque de liquidité, mais ça c'est bien. Donc غادي نزوميو شويه ونشوفوا l'action. صافي. دونك هذا في الديلي نمشيو نديرو ان بتي بو لاناليز. ملي شفت كاين هاد لانتيغي لهاد لاكسيون هادي غادي نشوفو ان بتي بو من لانتروداكسيون. هادي 3 سنين باش ايمورانتي كاينه في لا بنك، كاينه في لا بورس دو كازابلانكا. غادي نشوفو واش فريمون شنو طرا من لانتروداكسيون حتى الان. نشوفوا واش كاينين شي اوبورتونيتي، واش كاين عندنا شي حاجه اللي تقدر ديجاجا من هاد الاناليز تكنيك ديالنا. نمشيو نشوفوا الويكلي. اوكي شوفوا هنايا الويكلي ديالنا. دونك كيف غنشوفوا لانتروداكسيون، لو بري دانتروداكسيون راه كان اوزالونتور ديال 100 دولار، 100 درهم. 100 لونيتي اللي بدات بها هي 100. داكشي علاش تراسيت انا هنايا 100 درهم. هنايا واحد النيفو اللي كنشوفوه كان بليزيور موا هنايا، بليزيور جور ايسي وسيمان كان هذاك لو بري، وكان يعني بليزيور فوا توشينا. حنا ما بعادينش عليه بزاف. الا كنشوفو اوسي حاجه مهمه سي كو يا با بوكو دو فولاتيليتي في هاد السهم هذا. في 3 سنين دابا لا مارج اللي ما بين لو بلو با و لو بلو هو كانت 25% ابوبري، يعني ماشي شي حاجه كثيره في 3 سنين. يعني الانسان اللي كيشارش لا كرواسونس سي با لا بون بلاس pour le moment, ok?
peut-être quelqu'un qui cherche le rendement, les dividendes, c'est une entreprise qui donne des dividendes régulièrement. Ou le but le REIT, ou le fonds d'investissement immobilier, ou qu'on a des dividendes réguliers. Ok. Donc, il a fait هذه فما كاينش beaucoup de volatilité. Donc, mais vu هاد لا سومان هاد الاخر هادي كنشوفوا هاد البوجي هادي كامله قلت نشوف شنو تكنيكمون واش كاين شي حاجه قريبه ولا لا. دونك اول حاجه نشوفوا انه اون تريد دوبي ان بو في واحد الكانال اون نرسموه ici. Ok, on va l'extensionner un peu. Ok, هاد الكانال هذا نحيدو منه. ok كنشوفوا بانه c'est un canal très valide. اول حاجه نشوفوا toujours la médiane. Regardez ici, il a joué واحد هنا بقينا plusieurs semaines حدا la médiane. هنا كنا في الميديان. هنا عاوتاني plusieurs fois. هنا كانت un résistance. Donc هذا الكانال هذا il a un rôle. Donc il va jouer certainement probablement ça constitue ici واحد l'oblique, probablement une résistance في l'ascension ديال البرودوي, le prix كنقولوا الثمن ديال l'action. دونك ça اول حاجه شفنا. كي كنشوفوا هنا كاين بليزيور نيفو دو ريزيستانس ماجور اللي كاين قدامنا, وحنا دابا في 97 تقريبا 96.99. عندنا هاد لوبليك ديال هاد الكانال هذا, عندنا هاد لو 100 100.9 103.79 106.9. يعني ديسي لو بلو هو شحال عندنا تقريبا؟ ما عندناش بوكو دو بوتونسيال, عندنا ابري 10% ماكسيموم. يعني الا طلع البري وطلع ديريكتومون يعني مشى ل 106 ولا 107 اللي كانت هنا. دونك سي 10% سي كوميم با مال. مي المشكله اللي كاين هو انه كاين بزاف ديال لي زوبستاكل. اوكي, اشنو هما لي سيناريو بوسيبل؟ اول حاجه نشوفوا شنو هما لي نيفو اللي عندنا اللي مهمين اللي كاين عندنا هنا في الويكلي. نمشيو نشوفوا الديلي, نشوفوا واش الصوره تبقى لا ميم او با. كيف كنشوفوا كوميم لاكسيون اي با تري ليكيد في الايام العاديه. يعني الفارياسيون ديالها ماشي شي حاجه تيبيك دين اكسيون كي تري ليكيد. اوكي, دونك اول حاجه نشوفوا عندنا نديرو اون اكستنسيون فيبوناتشي ديالنا ايسي, ونشوفوا واش عندنا شي حاجه شنو هما لي نيفو لي بوسيبل ان البري يوصل ليهم فاسيلمون في المستقبل. اوكي, عندنا هاد لو نيفو, هاد لي نيفو هادو غادي نشوفوهم. جي ان بروبليم افيك لوتي, ما تيخرجش ليا. يعني نحيدو هاد الشيء الاخر اللي ما عندنا ما نديرو به هنايا, نخليو هاد الجوج هادو. اوكي هادو on veut pas les voir maintenant. اوكي, سكون نشوفو ici عندنا هاد لو نيفو لو ماكسيموم ici, و هاد 106 و 107 نيفو ديال 100% d'extension qui coïncide مع le plus haut ici. Donc هذا نيفو مهم. Ici c'est un autre niveau, on va le tracer. C'est l'extension 161.8. هذه généralement c'est une extension très importante. Ok, donc عندنا les deux niveaux ici, donc possible avec l'extension هذه ديال. Ok, on va نمشيو نحيدو علينا هذه باش ما يبانش لنا الصورة. Ok, l'autre outil qu'on va utiliser, donc si ça arrive أن le prix فات هاد 106 فأننا غادي نمشيو ل 118. هذا سي une projection au futur. Ok, un autre 10%. C'est-à-dire il a تسنينا حتى فتنا هاد le plus haut. C'est une stratégie très gagnante aussi d'attendre que le prix il dépasse le plus haut, puis surfer sur la vague comme on dit. Ok, donc il y a d'autres outils qu'on va utiliser. هو هذا ديال c'est mon outil moi préféré d'extension. Donc
Mon outil me donne à peu près, on va le نستعملوه في المياه à peu près. Me donne exactement le même prix. غادي نشدو نديرو باطوم ici. اوكي كيعطيني une extension ديال 118.42 exactement l'extension 161.8 ديال هذا. OK. Donc ça exactement la même chose. Donc il y a deux niveaux comme ça qui me disent si on fait des cassures en haut. C'est sûr, moi je suis pas un acheteur ici. Si je suis mon type de trader, c'est pas un trader qui cherche les dividendes. Donc, je veux voir un potentiel de gain élevé. Ici, je vois beaucoup d'obstacles. Donc, pour moi, c'est pas un bon point d'entrée ici parce que je vais avoir beaucoup d'obstacles. J'ai pas beaucoup de gains ici. Donc, il y a déjà had l'oblique ici. Il faut que je la passe en premier. Après ça, tu as plusieurs niveaux de résistance majeure. Le 100 dollars, 100 dirhams, ça, c'est un niveau psychologique. Là, on a au niveau d'introduction. 101.9, شوف شحال مرة هنا بقى تيبلوكينا. من بعد هاد لو بلو هو ici 103 presque 104 وهاد لو 106 و 0.9 بحال تقريبا نقولو نسهلو نقولو 107. اوكي هادو كلهم دي نيفو مهمين ولكن ما عنديش بوكو دو بوتونسيال. عندي 10 درهم هنايا بريسك 10% من هنا حتى لهنا وخصني ندوز هاد لي زوبستاكل كاملين. دونك بالنسبة لي أنا comme mon type de trader, c'est pas un bon stratégie. L'autre chose que je pourrais faire, c'est attendre que je casse le plus haut là, et je rentre un trade, aller chercher plus haut. Ok, ça c'est stratégie 1 pour aller chercher plus de gains. Deuxième stratégie, c'est essayer de jouer le canal là, si le prix me cassage, orja. Certainement, il va revenir vers les niveaux هادو. Ici 87 شي حاجة comme ça. هاد لو نيفو ديال 84 85. هاد لو نيفو الاخر لو بلو با ici ديال 79 و 80. دونك استراتيجي 1 نتسنى تيكون فوق هاد 107. Stratégie 2, attendre qu'on ait un retracement de les niveaux ici, là. Surtout cette zone-là, ou là, cette zone-là. Dépendamment c'est quoi le prix, comment il va réagir. Et là, on va chercher un point d'entrée intéressant, probablement pour monter, retourner en haut de le canal. Okay. Donc, c'est un peu les deux stratégies que je regarde. Donc, pour le moment, même s'il y a de l'action à dire, je recommande personnellement un chercher je recommande, je rentre pas dans un trade comme ça. Donc شاري توضيح جيست توضيح الإخوان فهاد الاناليز تكنيك يحتمل الصح يحتمل الخطأ ولا الصواب يعني فماشي هو توصيات بالبيع والشراء ما تنعطيكمش توصية فكنعطيكم الرأي ديال الاناليز تكنيك ماشي توصية واش تشري ولا تبيعوا ولا داكشي ما تاخدوش الرأي ديالي وتديروا بيه دي زاكسيون تسناو ديروا الرأي ديالكم ديروا الاناليز ديالكم وخذوا la décision ديالكم الشخصية نتوما اللي مسؤولين عليها. اوكي دونك سي سا لو فيرديكت بور ايمورانت. دونك نتمنى تكون عطات توضيح شي شوية على لاكسيون هادي اشنو كاين فيها. دونك prenez soin de vous. الناس اللي هما ديجا تابوناو في لاشين ميرسي بوكو بور فوتر كونفيونس. الناس اللي مازال ما تابوناوش فنتمنى انهم ان شاء الله ياخذوا المبادرة ويتابوناو. بارطاجيو لي فيديو هادو ديال لاشين مع الناس اللي تعرفوا باش تعمل فائدة ان شاء الله. Prenez soin de vous, bon trading et bon ramadan ان شاء الله. السلام عليكم.